عاجل الان موجز اخبار اليكم. شوفوا يا عراقيين، شوفوا ام البنية شلون تبكي وقاعدة رغاء. والله حجي شقول لك، الله يحفظك والله يوفقك، وان شاء الله بنتك تقوم بسلامات وتمشي، واذا هي ميته الله يرحمها، واذا هي عايشه ان شاء الله تقوم بسلامات. هاي اول شيء، ترى البنية هي مو من البصرة، جاية من بعيد، بس ما اقول لكم محافظة منين. جاية للبصره تتونس بالمدينة وتمشي على الشارع هي واخوها. يعني ليش انتم، ليش ما تخافون من الله؟ ما تخافون من اهل البيت؟ ما تخافون من الاسلام؟ مو بعد كم يوم يجي محرم وتلطم تطير روحك وتتلوق للحسين والعباس. نقول لك يا بالعباس رب الكذابين، والله ما يغفركم. وثانيا انتم مو عراقيين، انتم وحوش، والناقص من راح يسوي هيك والله العظيم. ليش هسه مايا واخوها، يقول اخوها والله اخلصها ما اقدر والله العظيم. هواي مشاهير جايين ينشرونها، كل ساعة هذا المقطع يدور تفاعل براسه. طفيت طفيت طفيت، ما عندك محتوى، طفيت. ليش؟ التقى الله، احسبوها هي بنت بلدك ونفس عرضك، بس حسبي الله ونعم الوكيل. خلي يطلع المهدي، شو وقت يطلع ويخلصنا؟ خاطر الله خلصنا منها النماذج التعبانة.